بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. النهاردة هنعيد تدوير النعناع، هنحوله لزيت النعناع. طريقة سهلة وبسيطة بإذن الله. بس قبل ما نكمل الفيديو، لو لسه ما اشتركتش في القناة، اشترك، فعل الجرس عشان يوصلك بإذن الله كل جديد. زيت النعناع ده ليه فوائد كتيرة جدا. أولهم علاج ألم العضلات والمفاصل، ومسكن الآلام، قوي وملين للعضلات، بيقلل من أعراض الحساسية الموسمية، بيساهم في علاج الصداع، بيخلص الفم من الرائحة الكريهة، بيقلل من السعال، بيقلل من الشعور بالغثيان، بيخفف من أعراض الإصابة بالقولون العصبي. كمان زيت النعناع مفيد جدا للشعر، بيعزز نموه وبيزيد تكثيفه، بيعزز من صحة البشرة والجلد، وبيساهم في علاج حروق الشمس. مفيد للشعر جدا جدا جدا، بحيث ان في دراسات اثبتت ان زيت النعناع بيساعد على تحفيز نمو الشعر بشكل بيفوق منتجات انبات الشعر، زي منتج المينوكسيديل. بيساعد برضو على تحفيز الدورة الدموية في فروة الراس، وبيقويها عن طريق تدليك الأماكن المصابة بالصلع بزيت النعناع. أثبتوا إن هو بيحتوي على مادة المنسينول. المادة ديت بتوسع الأوعية الدموية، وبالتالي بتساعد على تدفق الدم بها، وبالتالي إنبات الشعر. كل ده من زيت النعناع، والطريقة بسيطة جدا هنشوفها مع بعض. تمام. كده دي مكونات زيت النعناع. علشان اعمل زيت النعناع محتاجة نعناع بلدي يكون مغسول ومتنشف كويس ومفيهوش مية، محتاجة برطمان فاضي، محتاجة معلقتين خل تفاح، محتاجة اي زيت دوار عباد شمس او اي زيت نباتي. مكونات بسيطة هبدأ اعملها. اول حاجة هبدأ احط معلقتين صغيرين خل تفاح دوت علشان يحافظ على عمر الزيت، زي المادة الحافظة بالظبط. تمام كده انا حطيته، يا رب يكونوا واضحين. كمية صغيرة جدا مش كتير، ودي خطوة ممكن نستغنى عنها. انا بس حطيته علشان زي ما قلت يدي مادة حافظة للزيت بتاعي، ويحافظ عليه اطول فترة ممكنة. الخطوة التانية هبدأ احط النعناع البلدي الفريش الناشف، ابدأ احطه في البطرمان. تمام كده حطيته وضغطته، يكون واضح. تمام كده مش مالية البطرمان. هبدأ بقى الخطوة التانية اللي بعد كده، هبدأ احط الزيت، اي زيت نباتي عندي. تمام كده انا حطيت الزيت اهو، غطيت يا دوبك، بس غطيت بيه النعناع بس. هو دي خطوات عمل زيت النعناع. اخر خطوة ويعتبر اهم خطوة، ان انا قعدت البطرمان. قعدته ازاي؟ يعني احطه في مكان ضلمة، ألفه بفوطة سودا أو شراب أسود، أي حاجة سودا، المهم ما يوصلوش ضوء، لمدة 7 أيام. تمام كده هبدأ أنا غلفته اهو، مش بأي حاجة سودا اهي. تمام، وهبدأ أحطه في أي مكان مظلم، والنتيجة بعد 7 أيام. زي ما قلت لكم ان زيت النعناع مفيد جدا، وخصوصا للشعر، لتساقط الشعر، بيزيد كثافة الشعر،
سبحان الله. حاجة زيت طبيعي موجود عندنا في بيوتنا، مكوناته بسيطة جدا ونتائجه بإذن الله فعالة. تمام كده، أنا عدى دلوقتي 7 أيام، عدى 7 أيام على زيت النعناع، وأنا شايلاه في أي قماشة سودا، أي شراب أسود، وشايلاه في مكان مظلم. هبدأ دلوقتي أوريهولكوا، بس قبل ما أوريهولكوا اللي لسه ما اشتركش في القناة برجاء الاشتراك في القناة، وضغط زر الجرس عشان يوصلكم كل جديد، وما ننساش نعمل لايك للفيديو عشان تدعمونا ونكبر بيكم ومعاكم ان شاء الله. تمام. هبدأ دلوقتي اصفي النعناع معاكم. عايزة اوريهولكم قبل ما اصفيه. شايفين؟ انا جيت بعديها بيومين، لقيت ان الكميه قليله، رحت مزوده نعناع وزودت زيت. حبيت اكتر الكميه عشان اعملها كل فتره وفتره طويله. دوت طبعا علشان اهميته، اللي هو عشان الشعر، انا هستخدمه للشعر بس. تمام. نبدا معاكم اهو نفتحه. تمام. شايفين؟ نبدا احطه. شايفين بينزل؟ شايفين اللون؟ تمام. هبدأ انزله كله، بس انا عايزه اوريكم اللون زيت النعناع. تمام. ثواني اوريهولكم. شايفين؟ يعني عايزه اوريكم. تمام. شايفين اللون الزيت اتحول ازاي؟ والريحه ما شاء الله عليه، ريحه نعناع قويه ومركزه. تمام كده. تمام. هبدأ بقى اصفي الكميه الباقيه ونحط البطرمان جاهز للاستخدام في اي وقت ندعك بيه فروة راسنا. النتيجة بإذن الله فعالة. تمام كده، انا صفيته، اللون زاد تركيزه اكتر. تمام. نتخلص من دول بس شوية. تمام. اللون زاد تركيزه، بنرجعه تاني في البطرمان بتاعه ونحفظه بقى معانا، نحطه على اي زيت، زيت زيتون، عايزين نستخدمه كده زي ما هو، برضو نتيجة فعالة. بتمنى يكون الفيديو عجبكم، وما تنسونيش زي ما قلت لكم في اللايك والشير والسبسكرايب. اترككم في رعاية الله.